نقاط جدا مهمة حتى استفاد من منتج الماس اذا اشتريه بحجة الضخامة مالتي، لانه كل هواية شايف شباب يشترون بروتينات الماس ويتأذى من عندها او ما يعرف يستخدمها. اول ما اجي بحجة الضخامة اريد اخذ، لازم افهم انه الجهاز الهضمي ما متعود على كمية ال serving. معقولة 7 كيلو 35 serving، انت بعدك ضعيف، جسمك راح يستقبلها؟ لا، ما راح يستقبلها ابد نهائيا، يعني جهازك الهضمي ما مهيئ. لذلك شنو يصير عندك؟ مغص، اعياء يصير عندك بالمعدة والامعاء مالتك، اجلكم الله يصير عندك اسهال، ضيق كلش قوي، ممكن بعض الشباب يصير عندهم ارتجاع بالمريء. لذلك انا لازم استفاد استفاده كلش قصوى من هاي ال7 كيلو. انتبه لي بهاي النقطة وسوي لها مشاركة حتى الكل يستفاد. عوف لي ال serving، عوف لي اياه. تيجي هنا مكتوب على كلهن، مكتوب عليهن كلهن ال100 غرام ايش قد تحتوي. اني اشتغل ورا ال100 غرام، وبعد كل فترة اقدر ازيد 20 غرام، يعني خلينا نقول بعد كل 10 ايام، 15 يوم. ليش؟ حد ما اضخم، اوصل لل serving المقرر الموجود هنا، لان جسمي صار يعرف شلون يستهلك ال 200 غرام او ال 350 غرام. هاي نصيحة كلش مهمة وشاركوها ويا الشباب، لان اغلب الشباب ما يعرفوها، ودائما انا اقول لكم صحصحوا وياي وافيدك.